يا ساتر بركة يتمير فنكل إيري ميديا الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة سلام تغطاتلتي مروات فنكل إير ميديا إكسترا كمي تمسيو كامبالا يغواندا كابدركب سيدنا عزوز سلامتنا نباق ميبتاح نلوم سوني 16 سنة زوالكوا بواناون أقدس نزيناتات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كورات تغطاتلتنا بتيك أدامي نرئيو أقدس زعبا مسئن فيلم لومي أمباسادراتن وكيلاتن نا إيرترا أبدت تفلا لهجرات عبيتي ديبلوماسيوي ركباتن عوداتن أمزجيبهم يركب اللو اتقدامي لومي زرعنايو نسمراي ديبلوماسي إيرترا هجرنا تتحيزو بايتو سب أو مسالات ودب حبرات هجرات نهجرنا إيرترا زملكت لومي ركباتن أخيباتاتن أكايدنيرو أبتو لومي نهجرنا إيرترا زملكت زو على ركباتن أخيباتاتن كا هجرنا إيرترا عبيت عوداتن دقفن رقيبا تركب الله لوخ إيرترا أو دب حبرات هجرات هابتوم درأي أبجتات فيسبوك أقداسن حاتيرن ملغتي أسفيرو يركبالو كم زلوو نابخم كبلو لوغ إيرترا أبدلو معلت 16 سنة كلتاشن إسران حموشن أب جينيفا زو على أخيبا بايتو صوب أو مسلات نتي بوفولي تتعواتابي زقرب مسرت زي بلو كنتات تحسد صوب أو مسلات نقل كابتي كارشحن شعات 250 كلتن جميرو أنتار هزب إيرترا زورده قفعن أدرعن بمزرزار بتري تقايمو كابتن أبتا أخيبا مقلت زهبا 30 شوعاتن هقرات بزي كاتن شدشة تنصرفا كلن ني إيرترا بمدقافن عوت نيرو كبرات تغذاتلتي فنكل إير ميديا نزم الأختي أسفيرو زركب زلو لوخ إيرترا أو الدب حبرات هقرات أمباسادر هابتوم زرايو ودب حبرات هقراتن بايتو سبع مسالات ودب حبرات هقراتن بترقاقام اوان بتألمن كستاتن حاسوتاتن أبلعلي هزبن منقسن إيرترا أدر رعن إقراراتن كعلفو تانيحمنا لون أبدلومي زو على أخيبا كابتن 37 هجرات دمتن ذهبا اتن 31 نيرترا هجرنا كدقفا مخالن بايتو سبع مسلات ودب حبرات هجرات أبلعلي يرترا حيزو زركب زلو تتابعي مرقتيتات كساب كندي كابجيرو زتبقسن مخنياتات كابزيبلون كابزيغا كتردان كتفلت ان تخل كم تقدم أبز حجي ساعات نيرتران منكسي إيرتران بتألمن كستاتن حاسوتاتن أبلع اليوم القدام حلافن كالو سانتات مقبارن زكاء لا يكونن إيرترا هجرنا بمداي دبلوماسي أبزل على بالراخب اتحا سلت ركب إزغا أحد كابتي لوم زرعنايو عبيتي دبلوماسي عوتات كخونن كلو نابتك الأي زينا دبلوماسي مس نسجر فتأم قدات إمباس إيرترا أب حبرات منكسات أمريكا أتو برهان قبر هوت لوم نكو أب إمباس إيرترا ناب قدات أفريكا كامنشر قدات وت أمريكا حلف ديسك أفريكا ترخيبو أبلت أو زمدناتات زتكورة ركباتا كايدو كمون بزعبات تاو حسنات زوباك أرنا أفريكان مايات كيح بحرنون زر الرب كم زكايدو أبز حبريتاتات تتقيسو يركبالو أبز حجوان تاو محسنات مايات كيح بحرن زوباك أرنا أفريكان بيتي بيان سرعات بلتقنان نايم هواق ترعيطات يقاط مولو أبزلو ساعتيو كم زعينت الركبات تخيدو زركب زلو إذا ركباتك عوتن أقداسن مباريو أبز حبريتاتات تتقيسو زركب زلو نابت سالساي زينا دبلوماسي مس نسجر دبلومات بينيان بره ملختي نايوهانا منغستي إيرترا ناب أبوهم بر حبرت أفريكا بتحو بفتام قدات إمباس هاجر إيرترا أبي تيبيان قوام لوغ أب حبرت أفريكان كتوباو كومشن أفريكان آتو بينيان بره مسحاد شابوهم بر حبرت أفريكا كوينو استمرت جبوتاوي آتو محمد علي يوسف تراخيبو ملختو كور برزيدنت إسياس أفورقي بتحون أقدس تركباتن زتن ميتاتن كم زكاده أبز حبريتاتات تتقيسو يركبالو إذا حد كابتي لومي زرعنايو مس هاجرنا إيرترا زتت حاجة أقداسي دبلوماسياو تقومدون ركباتن كخونن كلو ودب حبرات هاجرات أب إيرتراون لومي أبجتاتي إكسويكا تويتر أسفيرو يركب كمزلو مس أقدستي منستراتن سبسلطان منغستي إيرتران بزعبا أب إيرترانا زلو قطواوي معبالة تحداس ساعتن كالوت قداتن زررب كايد كمزو على أبقات سفيرو يركبالو حزبن منغسن إيرترا
ምስ ውድብ ሕብራት ሃገራት ብምትሕብባር ኣብ ባይታ ዘተግብሮም ዘለው ዓበይቲ ፕሮጀክታት ዕዉታት ብምዃኖም ውድብ ሕብራት ሃገራት ምስ ኤርትራን መንግስቲ ኤርትራን ብዝለዓለ ንኽሰርዕ ደረኺት ፈጢርሉ ይርከብ ከም ዘለውን ኣብዛ ሓበሬታታት ተጠቒሱ ይርከብ ኣሎ። ኤርትራ ሃገርና ካብ መዳይ ዲፕሎማሲ ዓለም ንምንጫላ ንልዕሊ 25 ዓመታት ዘተኻየደ ፈተነታት ሙሉእ ብምሉእ መኺኑን ፈሺሉን ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኤርትራ ሃገርና ጎብለል ዲፕሎማሲ ምዃን ምስ ኣገደስቲ ትካላት ውድብ ሕብራት ሃገራትን ምስ ኣገደስቲ መንግስታትን መራሕቲ ሃገራት ዓለምን ከምዚ ዓይነት ርክባት እናካየደት እያ ትርከብ ዘላ። ንኺጥራይ ሻዕብያ ምስጢር ክቡራት ተኸታተልትና ናብቲ ካልኣይ ንሪኦ ዛዕባ ምስ እንሰገር ብቐጥታ ምስ ኩነታት ኩናት እስራኤልን ኢራንን ዝተተሓዘ ኮይኑ ጉጅለ 7 ሎሚ ኣብ ካናዳ ኣኼባታት ከካይዳ ውዕለን ነይረን። ኣብዚ ሎሚ ዝተኻየደ ኣኼባታት ቀንዲ ዝነበረ ኣጀንዳን ኩናት ሩስያን ዩክሬንን ከምኡውን ኩናት እስራኤልን ኢራንን ክኸውን እንከሎ ጉጅለ 7 ነቲ ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ኩናት ዝምልከት ክልቲአን ሃገራት ነቲ ዘካይዱ ዘለዋ ኩናት ደው ንምባል ዘቕረቦ ንድፈ ሓሳብ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ክፍርመሉ ቁሩብ ከም ዘይኮነ ብወግዒ ገሊጹ ይርከብ ኣሎ። ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ትማሊ ካብ ኣሜሪካ ተበጊሱ ናብ ካናዳ የቕንዓሉ ኣብ ዝነበረ እዋን ኣብ መንጎ እስራኤልን ኢራንን ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ኩናትን ገውፅን ብኸመይ መንገዲ ኢኻ ደው ከተብሎ ንዝብል ካብ ጋዜጠኛታት ንዝቐረበሉ ሕቶ ሓደ ግዜ ሃገራት ከምዚ ገይረን ተዋጊአን መፍትሒታት ከምፃለወን ክብል እዩ ሓደ ዘስደምም መግለፂ ክህብ ተሰሚዑ ነይሩ። ሎሚ ኸ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ሃገር ካናዳ ምዃን ሃገራት ጉጅለ 7 ንዘቕረቦ ንድፈ ሓሳብ ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ነቲ ኩናት ደው ንምባል ከም ዘይፍርመሉ እዩ ኣረጋጊፁን ሓቢሮን ዝርከብ ዘሎ። እዚ ኸ ኣሜሪካ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ኢራን ተካይዱ ዘላ መጥቃዕትታት ብኢዶ ዞረን ብተዘዋረን ቀጥታዊ ኢድ ከም ዘለዋ እዩ ካብዚ ሓበሬታታት ክንፈልጥን ክንርዳእን ንኽእል። ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ዝካየድ ዘሎ ኩናትን ደብዳባትን ሎሚ ኣማሲኡ እውን ቀፂሉ ይርከብ ኣሎ። እስራኤል ንመደበራት ቴሌቪዥን ናይ ኢራን ክተጥቅዖ ተራያላ። ኣብዚ ሕጂ ሰዓትካ ኢራን ንእስራኤል ባላስቲክ ሚሳይላት እናተኮሰትን እናወርወረትን ትርከብ ኣላ። ዓለምና ኣብ ሓደገኛ መንገዲ ወዲቓ ትርከብ። ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤርሜዳ ኤክስትራ ንሎምሸት ኣዳልዩ ዝነበርኩ ክልተ እዋናውን ኣገደስትን ዜናታት እዚ ክትከታተሉ ፀናሕኩም ዝመስል ነይሩ። ጽባሕ ብካል መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብርኹምሸት ደቅረዮም ባረካ የትሚር ፈንቅል ኤሪ ሜዲያ الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوا